راجل. بالعكس، صافي طالوني، لانه صافي طالوني في ديك الوقت ما كان غيقول لي اعطيني النمرة ما والو، لانه بحاله بحالها. ولكن لانك ماشي راجل فكنت كتفضل انك تصيفط عند الرجال، فهمتي؟ سوريين يا زلمه. ما علينا، انا مشكلتي مع هاد الرجال، ماشي مع هاد الرجال، مع هاد اشباه الرجال اللي تيغيروا مني. ما عرفتش علاش. علاش؟ علاش زعما تبغيو تبينوا الرجولة ديالكم اللي ما كايناش فيكم على عائلتكم على ظهري؟ و make-up، sans شعر طويل، sans حجبه محسنين، sans ريسي، sans ضفار، sans صباغه، sans بزازيل. ها بقات هاد الخرزه دابا نحيدوها، حنا رجعنا للريفي. فين هو المشكل؟ انت باقي في الهوية ديالك. ها انا تبدلت وانت باقي كيما انت. المشكلة هي حسراتكم وليدات مزوجين.